أنا أفتح فيا بي مجد الله وأرتل للمسيح على دوام، لأنه أكمل وعده و بصوت تهليل وبشارة روعة الأغنام، إذ في بجن ميس إما نوئيل تصرخ بصياح المجد لله في العلا وعلى الأرض السلام، وفي الناس بهجة وأفراح. إليه المجوس من المشرق بإهتمام، وسجدوا لإسمه القدوس في خروا له بعظام إيمان وقدموا قرابين بتمام، مرًا وذهبًا ولو دانيال أخبار ببيان، حين رأى وحي باستفهام حجرا قطع بغير يد إنسان، في طغماس خين بتلاقيه، دعيتي يا بيتي لحمي أفراسا وتشرفتي بأسرار عظام، سيدنا منك أتى في طغماس خين بتلاقيه، رد فيك ميخاؤوس ونطق بخير.
فيات عظام على مولد بطرس إيسوس في طغماس خين بتلهيم زهرة نبعت من بيت داود وكوكب أشرق من أبرام وقد تم الوعد الموعود في طغماس خين بتلهيم سالومي ويوسف النجار قد نالوا كرامة عظام ومجد الرب عليهم أنار في طغماس خين بتلهيم أشعياء نطقا بسرور وأفراح عذراء في عقب الأيام تلد راعي شعبه بسلام في طغماس خين بتلهيم صبيا ولدا أو ابنا أعطينا ملاك المشورات الأعظام ورئاست على من كبا في طغماس خين بتلهيم سوفونيوس شرح ببيان ونطق بمجدك يا مريم شمس البر منك أزهر في طغماس خين بتلهيم ضوء الكوكب أشرق للمجوس وصار يرشدهم بإلهام إلى حيث كان الرب إيسوس في طغماس خين بتلهيم طغماس العرش العلوين يسبحون ببهجة ونظام بصوت الفرح مبتهجين في طغماس خين بتلهيم زهرة
الإنعام، تواضع وأخذ شكل العام في إطاف مسخين بتلئم عمانوئيل نور من نور نورنا من بعد ظلام وصار معنا إلى منظور غير المرئي ظهار الآن لأجل خلاص عبد آدم وعطاكنا من أسر الشيطان في إطاف مسخين بتلئم في المزود كان ملفوف وسجدت له روعة الأغنام وسبحته كل صفوف في إطاف مسخين بتلئم قال في المزمور تسجد له سائر الأنام وتقدم له هدايا ونذور في إطاف مسخين كل الأنفس مجتمعين اليوم في عيدك العظيم بأصوات الفرح مبتهجين في إطاف مسخين بتلئم لوقا الرسول أخبر بما قيل نورا أشراق للأمم وما لشعبك إسرائيل في إطاف مسخين بتلئم ميلاد يسوع هكذا كان بعجائب أسرار عظام والكلمات قد صار إنسان في إطاف مسخين بتلئم نؤمن
باسمه القدوس ونسبح بمجد أعظم آنون خاني إخريستيانوس في إطافماس خين بيتليم هيرودوس ذلي أراد يقتل رب الأنام إبورو إن إبورا نيون في إطافماس خين بيتليم وغالي غواية المنجوس وقتل ربوات أطفال تمام في شأن سيدنا بخريستوس في إطافماس خين بيتليم وظهر ملاك الله في الحين ليوسف يقول اهرب أوام إلى أرض المصريين في إطافماس خين بيتليم وأتى السيد من أورشليم حتى بلغ إلى قوسقام فوق السحاب الحقيقية مقيم في إطافماس خين بيتليم لا تنسي يا أم القدوس اشفعي فينا يا مريم أمام سيدنا بخريستوس في إطافماس خين بيتليم يا من أتيت من علو سماك وأشرقت من البتول مريم تطلع علينا بعين رضاك في إطافماس خين بيتليم والبيعة تكون
ابن الله ولد في بيتنا. المجد لك يا رب الصباؤون الساكن في النور الأعظم يا من أتانا في النسور وولد من عذراء مريم. الله الحي المتعالي أراد بجوده يحيينا وينهدنا وعن البالي وإلى الملكوت يرقينا. أرسل ملك متلالي حملان البشارة لوادينا إلى مريم بالنطق الغالي. افرحي يا مختارة من بارينا وهبتي نعمة مع تكريم وفضلتي على الأبرار. إذا اختارك إلى إبراهيم وظل لك بقوة ووقار. المجد لك يا رب صباؤون الساكن في النور الأعظم يا من أتانا في النسور وولد من العذراء مريم ليتجسد منك بسر عظيم ويولد الابن ذو الاقتدار ويمنح عبيده كل نعيم ويشرك عليهم بالأنوار. ومنزئك طابلت تبشير وإذا أنت لسر الأعظم حل الكلمة كالتدبير وأخذ جسدا منك يا مريم. المجد لك يا رب الصالح.
وتحقق
ورعاة تسعى بالأفضل
الأفراح وبذكر ميلاده تترنم مع زهور نور وضاح إكراما للمولود من مريم. المجد لك يا رب صباؤوت الساكن في نور الأعظم يا من أتانا في الناسوت وولد من العذراء مريم. هلم نشاهد الأمر البديع تحتار العقول في معناه وهو طفل لأمه راضية تعلن السماوات بعلا لمولده دهش الجميع حيث الكوكب في سماء يسير سيره السريع يرشد إلى مقره ومقواه. أتي كارزا بالابن القدوس المولود في مدينة إسرائيل وبظهوره نهض المجوس وأتوا إلى بيت لحم الجليل. المجد لك يا رب صباؤوت الساكن في نور الأعظم يا من أتانا في الناسوت وولد من العذراء مريم. والنجم ظاهر كالشموس يتقدمهم بشكل جميل حتى بلغوا بلد ناموس أورشليم وفي التهليل وهناك تفو بما سمع الشعب أين يولد الملك بإكرام لأن ضياءه ملأ القلب وأتينا لي
نسجد له ونترنم. المجد لك يا رب صباؤوت الساكن في النور الأعظم يا من أتانا في الناسوت وولد من العذراء مريم فارتجف من ذلك السلطان وجميع سكان أورشليم وفحصوا أسفار الإيمان وما أوحي به من القديم فنطقت النبوة بإعلان في بيت لحم يولد الكريم ملك العظمة العلي شاد الذي وعد به إبراهيم فأسرع المجوس والنجم يسير بهيئة عجيبة سماوية حتى وصل بعناية القدير مدينة بيت لحم يهودية المجد لك يا رب صباؤوت الساكن في النور الأعظم يا من أتانا في الناس وولد من العذراء مريم إلى حيث كان صاب الصغير يسوع وولادته النقية ووقف الكوكب المنير وهناك فازوا بالنعم الثانية دخلوا البيت بكل خشوع حاملين هداياهم بالإكرام وسجدوا له بوقار وخضوع وهنوا مريم باحترام المجد لك يا رب صباؤوت الساكن في النور الأعظم
أشرق بدر صلاح، اليوم فتحت لنا سماوات، اليوم بقال فردوس قد فا واستبشرت به الأموات. اليوم ظهر الابن المكنون، اليوم تهللت الأبرار، اليوم ابن الحنون ظهر مشرقا من سيدة الأبقار. المجد لك يا رب صباؤوت، الساكن في نور الأعظم، يا من أتانا في الناسوت وولد من العذراء مريم. اليوم تهليل آدم المسجون، ورتل داود بالقيصارى، ابن ولد فيك يا صهيون، وهو العلي قديم الأظهار. بشراكم أيها المؤمنون بما فزتم به من النعم، بالترنيم معنا تنالون. السلام إليك يا مريم. المجد لك يا رب صباؤوت، الساكن في نور الأعظم، يا من أتانا في الناسوت وولد من العذراء مريم. أيها الكلمة الأزل المرهوب، مع الأب والابن والروح القدوس، يا من أوفى وعده المكتوب وتنازل ليفدي النفوس، يا من ولد بسر محبوب وأعاد جنسنا إلى الفردوس، ارعى بيمينك غير المغلوب،
شعبك أجمع أيها القدوس، يا من سبحت له طغمات يوم مولده بأبهك ترتيل. أفض علينا من البركات الروحية يا إيمانوئيل. المجد لك يا رب صباؤوت الساكن في نور الأعظم، يا من أتانا في الناسوت وولينا من العذراء ماريا، وحرسنا من شر الآفات، وأضيء أفهمنا بالإنجيل، واغفر لنا الذنوب والزلات، واملانا سرورا مع تهليل، وأدم لنا حياة راعينا رئيس كهنتنا الأب المكرم، وجميع الإكليروس مرشدينا، لأن لك